أسئلتكم عن سماعات الهواوي FreeBuds ستوديو. بسم الله. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته، أخوكم فيصل السيف وحلقة جديدة من الأسئلة والأجوبة، وهالمرة كثير منها حتكون عن الFreeBuds ستوديو. السماعة هذه أول تجربة من هواوي لسماعات الأوفر إير فوق الأذن، وأيضا جابوا مجموعة تقنيات هم استحدثوها في مجال هذه السماعات، وبرضو تقنيات هم طوروها وتبنوها فيها، زي مثلا مجموعة المايكات، تقنيات عزل الضوضاء، الصوت المحيطي وغيرها من الأشياء. وأسئلتكم كانت متوحرة بعد ما صارت المراجعة الأساسية حقة الفيديو والمقارنة اللي كانت بينها وبين البوز 700. هل تشوفها تقدر تنافس الوحوش مثل سennheiser وسوني وبوز؟ فعليا نعم، يقدروا ينافسوا. المجال لما يكون عندك شركة فيها تقنيات جدا كثيرة، يمديك تتبنى مجموعة من هالتقنيات وتطلع منتج يقرب على المستخدمين، وهذا الشيء اللي سووه. لأنه ما ننسى أنه الFreeBuds والFreeBuds برو انتشروا بشكل مو طبيعي، هذا يعني أنه جابوا خصائص جدا قوية، ونعم يقدروا ينافسوا الكبار بكل بساطة. وهواوي حطت تقنيات كثير في هذه السماعة، وأيضا خلت منافسة كبيرة مع السعر، فهنا نعرف أن تكون هالسماعة قريبة لشريحة ضخمة من المستخدمين اللي حيلاقوا هالتقنيات والسعر المناسب. أبغى أسافر بالطيارة واستخدمها هناك، وأبغى أعرف هل عزلها زي السوني، لأن السوني غالية جدا. بصراحة الله يرضى عليك، ما احنا قادرين نسافر ونجربها أول شيء. الأمر الثاني، نعم العزل فيها جدا كويس، جربنا العزل مع الضوضاء كان جدا ممتاز، ينافس السوني وكان قريب جدا من البوز في مسألة العزل، فأحيانا هي اللي تفوز من ناحية العزل والأصوات المحيطية اللي قاعدين نسويها، وأحيانا البوز نفسها كفتها ترجح، ولكن أدائها لسعرها جدا ممتاز بالعزل. وثلاث أنماط من العزل موجودة: جنرال، الترا، كوزي. الترا مود حيفيدكم مثلا مع الأماكن اللي مزعجة مرة، يعني مثلا زي الطيارة، زي القطارات، حيفيدكم نمط الالترا مود. الجنرال مود حيكون جيد جدا في اماكن زي القهوه والمطعم والاماكن اللي فيها شويه ضوضاء. والكوزي مود اكيد بيعطي اسلوب جدا رايق من ناحيه السماع في الاماكن اللي فيها ضوضاء جدا قليله، زي مثلا المكتبه، اماكن العمل وهذه الاماكن. ويمديكم تستفيدوا من الFreeBuds ستوديو على اجهزه الايفون على نظام iOS باقترانها كسماعات بلوتوث، وايضا يمديكم تستفيدوا من السماعات على اجهزه الاندرويد بربطها من خلال تطبيق الهواوي AI لايف، وهذا الشيء موجود على أجهزة الأندرويد وأجهزة هواوي بالتأكيد. وأيضا عندكم الاختصارات اللي موجودة في اللمس على نفس السماعة من الجهة اليمنى، وسويت لكم مراجعة كاملة عن نفس السماعات اللي ذكرت فيها هذه الاختصارات وكيف تقدروا تستفيدوا منها. بحط لكم رابط المراجعة أيضا في وصف الفيديو. كيف الراحة في استخدامها؟ هو استخدامها وقت طويل تحس بحرارة في الأذن. مسألة الحرارة اللي موجودة في الأذن، خلينا نتكلم هنا إنه الجلد اللي موجود بطبيعة الحال، أي صانع سماعات دائما ينصح إنه كل عدد ساعات تقدروا بكل بساطة شو تسووا؟ طلعوا السماعة، تاخذوا بريك عشان تريحوا أذانكم مدة 5 دقائق، وهذا البراكتس الصحيح مع كل السماعات. لو فتحت سennheiser، لو فتحت بوز، لو فتحت سوني المانيوال حقهم، حتلاقي نفس الأمر هذا موجود. وأيضا عن نفسي أقول إنه الراحة كانت موجودة مع الاستخدام، الضغط بوجود اللي هو شبيه الجلد هذا شيء كويس، ومع الوقت إلا ما تكون مناسبة بفترات جدا طويلة. الفترات اللي جربناها هنا امتدت الظاهر ل5-6 ساعات، فكانت فيها التجربة مرة ممتازة. كم سعرها؟ هي ب1199 ريال. والفكرة إنه دائما هواوي صايرين يسووا عروض جدا كثيرة على منتجاتهم في المملكة، وشيء حتى عالمي، فشيكوا على السعر انه هذا سعرها وقت ما سويت هذا الفيديو. كيف صوت المايك بسماعات الهواوي وكم تجلس بطاريتها؟ خلينا نبدأ أول شيء بالبطارية. شحن السماعة لساعة كاملة وإعطائها كامل الشحن اللي تحتاجها تعطيكم 24 ساعة من وقت سماع المحتوى الصوتي بدون تقنية ال ANC، أو 20 ساعة مع تقنية ال ANC، ونتكلم هنا على الأكتيف نويز كانسليشن. ولو شحنتوها لمدة 10 دقائق فهي تعطي 8 ساعات محتوى صوتي بدون تقنية ال ANC، و5 ساعات للمحتوى الصوتي مع تقنية ال ANC وتفعيل عزل الضوضاء. تنفع للببجي وتنفع لألعاب البي سي، وأيضا سؤال ثالث تنفع للبلاي ستيشن. فنعم هي سماعات بلوتوث، فأي جهاز ينشبك عن طريق البلوتوث حتضبط معاه الأمور صح، بل إنها هي بتقنية البلوتوث 5.2، مما يتيح إنه نفس السماعة يمديكم تربطوها على جهازين في نفس الوقت. بلوتوثها 5.2 يقبل إنه يربط على جهازين في نفس الوقت، وهذا الأمر اللي حيخلي إمكانية الاتصال بأي جهاز بلوتوث مرة ممتازة. والليتنسي، زمن التأخر مع اتصال البلوتوث حيكون الأقل مع البلوتوث 5.2، مما يعني إنه حيكون عندكم أدفانتج، حيكون عندكم ميزة بوجود سماعات فيها 5.2، وبهالمثال حيكون الFreeBuds ستوديو. هل يمدينا نسوي مقارنة ما بينها وبين الإيربودز ماكس؟ المقارنات تأخذ
جهد جدا كبير، ما نقدر بالاسئله والاجوبه على طول نعطي هنا مقارنه كامله ابدا، تاخذ تجارب كثيره ومن خلال التجارب فيديو كامل يخصص للمقارنه هو الشيء الاساسي لما نبغى نقارن. ولكن بالطبيعي الحال اكيد ليش ما نقارن ما بينها وما بين الايربودز ماكس. وهواوي آخر 3 سنوات قاعدة تجيب لنا السماعات وتطور بهذه السماعات بشكل جدا كبير. عن نفسي أشوف من تحليل تقني ومن الرتم اللي صار السنوات الماضية، كون إنه هواوي طلعت لنا السماعة اللي هي الفري بودز ستوديو، فمتوقع إنه حتطلع الفري بودز ستوديو لايت، وأيضا الفري بودز ستوديو يمكن يكون في نسخة أقوى برو خارقة ما أدري، ولكن أحس إنه دائما من كل منتج ناجح يكون عندهم 3، البرو والعادي وأيضا اللايت. كذا حنعرف إنه أيضا مجال السماعات حيكون بحر عندهم، يجيبوا تقنيات أكثر يتبنوها ويتيحوها لكمية ضخمة من المستخدمين مع أسعار جدا متوافقة. ويرجع لما تيجوا تختاروا سماعة أساسية لكم حطوا بالحسبان أكثر من معيار، التقنيات اللي موجودة في السماعة وهل أحتاج هذه التقنيات، وش الجهاز اللي بربطه مع هذه السماعة، والوضع اللي حكون فيه لاستعمال هذه السماعة. فإذا أنتم مثلا دائما تسافروا تروحوا تجوا تحتاجوا شيء في مثلا زي الألترامود، شيء يعطيكم عزل ضوضاء كويس، وأيضا تحتاجوا أنماط مناسبة لكم تتيح شبك السماعة في الطيارة، يكون فيها الكيبل حق السلك، إذا شيء مرة عملي حيكون أمر مرة ممتاز في السماعة. وجود شنطة مع السماعة يعتبر شيء كويس، وعتبي على الايربودز ماكس انه مثلا ما معاها شنطة، جاي معاها زي الغطاء الذكي، الا ما حينزلوا اكسسوار شنطة اوريكم. وايضا بقول لكم يا اول ما يطلع، وبالتأكيد الصوتيات علم وبحر. صعب انه تجي الشركة وتنزل لنا منتج وتقول هذا المنتج يلغي كل السنوات من الخبرة اللي موجودة عند كامل شركات العالم، ولكن من حقهم ينافسوا، من حقهم تجي اي شركة وتعطي قد ما تقدر للمستخدمين. وشفنا صعود هواوي، صعود شاومي، صعود كثير من الشركات، وهذا الامر اللي طامح له مع منتجات اكثر فيها تقنيات من هواوي والشركات اللي عندها تقنيات جدا كثيره. نهايه الفيديو كل فيديو سبحانك اللهم وبحمدك اشهد ان لا اله الا انت استغفرك واتوب اليك. وروح شوفوا الفيديو حق الفري بودز ستوديو، من خلاله تقدر تشوفوا المراجعه او حتى المقارنه ما بينها وما بين البوز 700. اشوفكم على خير باذن الله.